لعشاق الملابس العصرية والتخفيضات، خصوصا ماينوفيا. جيت نشاركها معكم بالتخفيضات الخيالية اللي دارتو في هاد la semaine ديال الافتتاح. كيف كتشوفوا معايا واحد des ensembles ولا كساوي اللي باثمنه جد مناسبه، بحال داك l'ensemble اللي شفتو معايا في الاول ب 150 درهم، هاد الكسيوات 130 درهم. المهم اثمنه كتراوح ما بين 100 درهم، الاغلبية ديال الحويجات 100 درهم. هاد الكساوي 100 درهم، 130 درهم كيف كتشوفوا معايا، بحال هادي 130 درهم. جميع انواع ديال الكساوي ب 130 درهم، هذه حتى هي 130 درهم. كتلقاو سراول جين 100 درهم. المهم غنشارك معكم فيديو اخر، هنا فيديو قصير جيت نشارك معكم اهم ديال الحوايج. المهم بالنسبة للناس اللي مهتمة surtout هكا في الصيف كيبغيو هاد les ensembles ولا كساوي، هاد les ensembles حتى هما 130 درهم. المهم محل صراحة اللي غزال، كبير، فيه انواع مختلفة ديال الملابس، قلت نشاركو معكم. وهنا كيف كتشوفوا معايا كاين هاد les modèles ديال السراول، حتى هما كيكونوا كلوش باردين ديال الصيف صراحة، فيهم اللي فيهم ال motif ولا كيكونوا هكا simple. كاين هاد الانواع ديال les chemises كيجيو من الفوق بالنسبة للبنيتات، بزاف ديال الاشكال، des ensembles اللي كيف قلت لكم 100 درهم. بحال هاد الشيء هكا des chemises اللي كيكونوا خفافين قصار ب 80 درهم. المهم صراحة اثمنه اللي ناقصه واثمنه مناسبة. كاين هاد الكسيوات هادو ديال البحر حتى هما 100 درهم. وبالنسبة للجين كاع انواع ديال الجين اللي بغيتو ب 100 درهم. المهم ثمن بان ليا مناسب صراحة ديال الجين بزاف، soit slim soit ال pattes، اثمنه مناسبة.